Alors, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. اليوم إن شاء الله راح نتكلموا على les outils de la première année médecine toujours avec des aides de docteur. Alors c'est parti. La première des choses اللي تحتاجوها pour la première année médecine et pour le cursus نتاعكم كامل هو la blouse. La blouse تكون premièrement تكون une blouse blanche ou c'est-à-dire manche long يكونوا الكمام تاعها طوال سي obligatoire. هادي لا بلوز تحتاجوها في التي pour la première année وتحتاجوها تاني pour la deuxième année تاني في التي وفي troisième année تسحقوها تاني pour tout ce qui est stage وتخدموا بها pour les stages etc. Donc c'est important d'avoir une blouse كيما هكداك. Pardon. Deuxièmement, كاين le stéthoscope. Stéthoscope pour la première année ما نسحقوش d'accord بزاف ما نسحقوش كامل كاع ما نسحقوش le stéthoscope. Mais pour la deuxième année شوية parce que تقروا tout ce qui est cœur وكاع اللي يبغي يسمع les battements cardiaques etc. بصح pour la troisième année c'est obligatoire parce que يكون كاين des stages وكاع donc il fallait يكون عندكم un stéthoscope. Donc pour la première année c'est-à-dire it's enough باش يكون عندكم que une blouse blanche. La deuxième des choses pour les cahiers pour la première année ما تسحقوش les cahiers du tout parce que راح يكون كاين des polycopiés اللي يتحطوا d'accord في le drive ومن بعد تروحوا نتوما ديروا l'impression تاع هادوك les cours. دونك قليل وين تسحقوا لي كايي وكاع كايي زوج تاع لي كايي يكفيو باش كاين اللي يبغي يدير دي ريزومي كاين اللي يبغي يكتب دي نوت كاين بصح سا سو با دير كو تشرو كونتيتي كبيره تاع لي كايي. كاين ناس تبغي لي هاد الاخر لي ستيلو اللي يجو ملونين تبغوا تشروهم باش دي سولينيور وكاع تسولينيو لي تروك اللي يكونوا امبورطون بور في لو كور تاعكم. موا بيرسونيلمون نبغي نخدم بهاد لي سولينيور هادوما باسكو في لو كور كاين دي ديتاي اللي ليق تكتبهم دونك ديروا لهم هاد لو سولينيور باش تقد كيما نقولوا حنايا اتيريو لك لاتونسيون اكسيتيرا. كاين ميم هادو السيقات هادوما كاين اللي يبغي ويعقل بهاد الكالرز وهادوما دونك تقدو تاني تشروهم اللي يبغى يعني ماشي اوبليغاتوار. Une autre chose, bien sûr, شوف le PC c'est pas obligatoire pour la première année. تقدو غير بالتليفون وتقدو الغراض. Ça veut dire que تقبدو تفرجو يوتيوب بالتليفون تاعكم تشاشيو بالتليفون etc. Donc c'est pas obligé باش تروحوا تكلفوا رواحكم تشرو un PC. Mais futurement تسحقوا le PC parce que lorsque vous faites des recherches sur le PC ou sur le téléphone c'est pas la même chose ما يمدلكش les mêmes résultats. في le PC يكون عندك des résultats plus détaillés. D'accord? En plus de ça اللي يكون عندكم bien sûr اللي ديروا un endroit comme celui-là اللي يكون خاص un endroit تاعكم خاص باش تقروا فيه etc. Une petite remarque اللي هي cette petite là هاد la petite نتاعكم اللي هي l'imprimante pour faire l'impression. Donc باش ديروا l'impression تاعكم لازم لكم l'imprimante. هاد l'imprimante اللي قد يشريها هي على كل حال ما ديرش بزاف كانون دير زوج ملاين ولا l'essentiel تشرو une imprimante. علاش premièrement pour gagner le temps تاع l'impression. باسكو الحوانت اللي كاينين حدا الجامعات جينيرالمون يكون فيهم الغاشي بالبزاف دونك انت اذا كنت قادر تشري اون امبريمونت شري الامبريمونت تاعك و باش يجيك سهله ودير الامبريسيون تاعك في الدار وما تستغرقلكش وقت كبير. ومام اي حاجه تبغيها باغ اكزومبل تتلاقى ان ريزومي يعجبك تروح دير له الامبريسيون مش عارفه انايا تبغي ان كور تاع فاكولتي وحده اخرى دي كيو سي ام دي سوجي دو لاني باس دي زاني باسي اكسيتيرا كاع يكون عندك لامبريمونط في الدار دونك تخدم اليز.
راني نقول اللي قادر يشري لامبريمونط غادي يسهل على روحه بزاف امور ويربح بزاف وقت، واللي ما يقدش كاين حوانت وين يدير لامبرسيون فيهم. على كل حال من دير تشري لامبريمونط تاعك وتشري صوالحها اكسيتيرا يولي يستقام لك لامبرسيون، تستقام لك رخيصه على برا. داكوغ، دونك هذه غير اون تو بيتيت اورمارك، وهاد لا بتيت هي اللي غادي تتبعكم كاع في الكورسوس، خير من الكايات وخير من الكتوبه وخير من كل شيء. باسكو تقد تشوف ان ليفر اللي يعجبوك لي باج منه اكسيتيرا، دونك تقدر تلونسيهم في لامبريمونط تاعك دير لهم لامبرسيون وراك راه عندك لو ليفر نتاعك لو بلو نورمالمون بوسيبل. Donc parce que généralement les livres de médical كيما نقولوا حنا يجوا غاليين بالبزاف. نروحوا دروك لي ليفر، كاين بزاف اللي يسقسوا اما هما لي ليفر اللي نحتاجوهم بور لا بروميير اني اكسيتيرا. شوف ما تكلف روحك، ما تروح تشري لي ليفر نتاعك باسكو كيما كنت نقول لكم دروك يجوا غاليين بالبزاف. كاين ناس بزاف تهدر على لو ليفر دو حمودي بور لاناتومي، كاين امي شيمي بور لا شيمي، كاين بزاف لي ليفر. مي جينيرالمون في لو درايف تاع لا فاكولتي تاعكم اللي يكون بريباريه لو ديليغي دو لاني باسي، سي فيه بزاف لي ليفر مسكانين. داكوغ، تروح تشوف تضرب عليهم طلة وتنجم غير من لو تليفون تاعك تقرا بهم. كاين ناس اللي ما ينجموش يقروا لي ليفر من التليفون، الوغ شي يديروا يروحوا ديريكتومون لا بيبليوتيك ويخرجوا لي ليفر ويقروا بهم وفوالا. هذه هي. D'accord. Donc à la fin je vous remercie ou n'hésitez pas de d'écrire vos commentaires juste là-dessus ou voilà. Donc j'aimerais bien de partager les vidéos, de partager l'information avec vos amis et merci, à la prochaine.